مبردات بس العراقيين يستخدموهن، ببقية الدول ماكو شي اسمه مبردة. تدرون هاي المبردات اللي احنا نستخدمهن المن اخترعوهن للدجاج والحيوانات. تخيل، هم اقتصاديات وهم يدفع عن خوش هواء، واحنا نستخدمهن ببيوتنا. لو عادي متعايشين وياهن والوضعية كلش فول، ونشتري بيهن كل سنة وبدل الحلفة. ابويا خو خابصنا بالحلفة، جيب الحلفة ودي الحلفة، خربت الحلفة يبست الحلفة، وترسها مي وخلصت مي وماكو مطار وكف. السلام عليكم اللي يشوفونا من باقي الدول، انتم هم عندكم شي اسمه مبردة؟ شرفكم تستخدمون شي اسمه مبردة. هاي صورتها تحطوها بالبيوت مال حيوانات. صدق كذب شر البلية.